رئيس الجمهورية عطانا مشروع بقيمة تاع 1.2 مليار دينار، 120 مليار. قال اخدموا une statue مع متحف تاع الامير عبد القادر في الجبل تاع مرجاجو. وجاو الدراهم نهار الخميس، داروا لنا la notification. درك كنا في اجتماع من اجل ضبط الامور، لاننا لونسيو une étude de réalisation، وان كان يعني التصور تاعنا راه تقريبا منتهي. الطول نتاع العلو نتاع التمثال 42 متر. التمثال الاعلى في العالم لحد الان هو نتاع ريو دي جانيرو، فيه 39 متر. احنا زدنا 3 مترات، 42. السيف نتاعو والسيف on va le doter donc de l'option laser. L'option laser هذيك تكون متوجهه ناحية القبلة للمصلين. والحصان يكون عنده 5 supports رمزا للاركان الخمسة للاسلام، ويكون اعلى من سانتا كروز.